عليكم. اليوم غنشارك معكم قراشل بلديين منسمين بالليمون. نتمنى من الاعجاب ديالكم، واللي شاف القناة ديالي ما ينساش تابونا معايا ولا like وال partage مع الاصدقاء. وهذا هو الشكل ديالهم. هادو كنهدي لجميع المتتبعين ديالي، هادو ينفعوكم للعيد الاضحى قريب ان شاء الله. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة. المقادير ديال الكرص: عندنا 500 غرام تاع الدقيق الابيض، عندنا ملعقة كبيرة النافع مع حبه حلاوة، ملعقة ديال الجنجلان، عندنا كاس الا ربع سكر، كاس الحليب، كاس الماء، كاس الا ربع زيت، ملعقة كبيرة خميره فورية، 50 غرام تاع الزبدة، قبيصه الملحة، جوج بيضات، sachet تاع ال vanille وخماره. جوج بيضات غنضيف عليهم كاس الزيت الا ربع، كاس سكر الا ربع، وغنضيف كاس الحليب، كاس الماء، ونضيف عليهم ملعقة ديال الخميره الفورية. كنحرك المكونات كاملة بهذا الشكل حتى يتجانسوا بهذه الطريقة. نحاول نحركهم غير بالملعقه. صافي ونخليهم حتى ينفاعلوا 5 دقائق. كنضيفوا تقريبا واحد نص كاس تاع الدقيق الابيض، وغنضيفوا sachet تاع ال vanille بنكهه الزهر. صافي وغنحركهم مزيان بهذا الشكل بهذه الطريقة، خليه حتى يتجانس مزيان بهذا الشكل. صافي وغنغطيهم ونخليهم تقريبا واحد 15 دقيقة حتى يختاروا. دابا غنضيفوا عليه، كنضيفوا جنجلان مع حبه حلاوة، وغنضيفوا نكهة هذه اختيارية او قشور الحامض. صافي وغنضيف الدقيق الكافي اللي غنخلط به، وغنضيفوا sachet ديال الخماره، ونضيفوا قبيصه الملحة. ما كملتها في العجين كنخليوها كتلصق. غنضيف دابا هاد 50 غرام تاع الزبدة وغنعجنها مزيان حتى كنخليوها بحال كتلصق. غنغطيها ونخليها حتى تختمر. حتى اختمرت دابا غنحيدو هاد البلاستيك وغنبدا نكور فيها ونوريكم الطريقة ديال التكوار ديالها. شوية الزيت بحال هكا وغنفرغها بهذا الشكل، وكنديرهم قياس، غنديرهم شوية صغار بحال هكا. صافي وكناخذوا هاد ال cercle وكنحطوهم في ال moule. صافي وغنبسطهم بهذا الشكل بحال هكا. نبقى على الطريقة حتى نكمل الكمية اللي عندي. كملتهم في الدكراس. دابا كناخذوا بيضة كنديروا معها شوية الحليب وغندهن لهم الوجه ديالهم بهذا الشكل ونخليهم يختمروا، وندهنهم بالزنجلان من الفوق بهذا الشكل ونخليهم حتى يختمروا. اختمروا غندخلهم الفران، نشعل عليهم من تحت للفوق لدرجة 180 15 دقيقة ديالهم. بعد ما خرجتهم من الفران كيجيو رائعين. غنخليهم حتى يبردوا نوريكم الشكل ديالهم كيفاش كيجيو في طبق التقديم. من بعد ما حطيتهم في طبق التقديم خليتهم حتى يبردوا، كيجيو بحال هكا خفاف رطبين، وهذا هو الشكل ديالهم كيجيو رطبين. نتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم وما تنساوناش من les likes وال partage مع الاصدقاء.